سلامي، مرحبا بكم في قناتكم قناه ازياف دي زد. ان شاء الله تكونوا كاع غايه وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم اللي غادي تكون تتبعه ولا تكمله للفيديو السابق اللي هضرنا فيه على اللوز باودرز. اليوم غادي نهضروا على الكومباكت باودرز، لا بودر كومباكت ولا البودره المضغوطه. كما العاده جبت لكم مجموعه من البودرات المضغوطه اللي انا شخصيا تعجبني وتوالمني بزاف، وننصح اي واحد يسقسيني ولا ننصحه يستعملها. غادي ديريكتومون نوري لكم لي بودر، مي قدام هذا الشيء بغيت نفكركم بلي راه كاينه فيديو درتها على البودره الحره ولا اللوز باودر، تلقوها ان شاء الله في صندوق الوصف ولا نحطها لكم الفوقه في الاقتراحات. يلا بلا ما نطول عليكم نبدو باول بودره مضغوطه تعجبني، واللي هي هذه من بورجوا واسمها هيلثي بالانس. بورجوا هيلثي بالانس. نوري لكم تقروا شويه ببخي. دايرين بودر اونيفيونت ماتيتي دو 10 heures et éclat naturel. فوالا عندي في الرقم 52 فاني، و فوالا كيفاش تجي دايره. بون لا مارك بورجوا زعما كما نقولوا غنيه عن التعريف. هاد لا غام هيلثي بالانس تابعه لا غام هيلثي ميكس اللي عندهم اوسي لو فون دو تان و لونتي سيرن. هاد لا بودر ما عندي فريمون ما نقول فيها، الي فريمون تري مانيفيك. ما تنشفش البشره كي تحطوها. لا كولور انا هذه نيميرو 52 توالمني فاني، توالمني بارفيتمون كي نديرها في الوجه، يعني ما عندي ما نقول فيها. ونستعملها ميم تحت العين كي نبغي نفيكسي لونتي سيرن، وعمرها ما نشفت لي لو كونتور دو لو تاعي. على العكس الريزولتا دائما يخرج ناتوريل ويبان وجهي عنده هذيك لا بون مين، تبان فيه اشراقه طبيعيه. هاد لا بودر ننصح بيها بزاف. شريتها عندي عوام وعوام وانا نستعملها، بالك واحد الخمس سنين ولا وانا نستعملها. للاسف هاد العوام توالا مانيش نلقى هاد لونسيان. خرجوا باكاجينغ جديد، هذيك اللي تجي من فوقه شفافه ترانسبارونت، مي مانيش عارفه ما سيتهاش وراني شاكه بالك ما تكونش مليحه كيما هذه، باسكو جينيرالمون كل ما يبدلوا في لو برودوي لا كاليتي تاعه تنقص شويه. هذه راه عندي زوج منهم راهم اون ستوك كيما كنت تشوفوا. هذه راها مبلعه مازلت جديده ما حليتهاش، وراني خايفه كون نحلها ونكملها ما نلقاش كيفها. فوالا هذه نورمالمون هذا ما عندي نقول لكم عليها. تماتيفي تري بيان لا بو، ما تنشفش البشره، وفيها لو شوا تاع لي كولور مليح. وزياده على هاد ليفي تاع ليفي مات كيما نقولوا تعطيكم اشراقه شابه في البشره. ننصح بيها بزاف. للاسف السعر تاعها مانيش متفكراته، مي تكون تقريبا 120 ميل. ما تفوتش هاد السومه، بالك قادر تلقوها اقل عند بعض لي كوزميتيك. نفوتوا دروك نشوفوا لا دوزيام بودر، واللي هي نورمالمون رخيصه عليها شويه. سي من لا غام بيوفي، لا مارك بيوفي كومباكت باودر. فوالا عندي في لو نيميرو سي بي 005. نروحو نحلوها نشوفوا من الداخل كيفاش دايره. فوالا باكاجينغ نورمال سامبل نوار. هيا عندي في النيميرو 5. هذه انا علاش شريتها في هذا لو نيميرو، باسكو بغيتها تكون توالم اكزاكتومون البشره تاعي، ما تكونش كلير وما تكونش فونسي. دائما لا بودر ننصحكم هادو لي بودر كومباكت ننصحكم تستعملوهم وتاخذوهم نوع نفس لون البشره. ما تروحوش للكلير باسكو تقعدوا تبانوا دايرين بلاطر في وشكم وسي فريمون با جولي، وشكم ما يقعدش يبان شباب. دو بريفيرونس تميلوا لحاجه ناتوريل. هذه انا نقربها بزاف لهاد لا بودر، نحس بلي عندهم تقريبا نفس التركيبه. شوالا هذه تشد اكثر من هذه. لا كولور كاين بزاف لي شوا تاع لي كولور. التركيبه تاعها اوسي مانيفيك. غادي نحلها لكم تشوفوها. فيها ان بوتي ميغوار. فوالا وها هو اللون انا اللي عندي. فيها ميغوار هنا لداخل، وها هي كيفاش دايره. التركيبه تاعها كيما قلت لكم الي فريمون مانيفيك. تعجبني. ولو بري تاعها 60 ملي لا مانيش غلطه يا ربي. المهم ما تفوتش 60 ملي 65 ملي. لا كاليتي تاعها ما تندموش عليها، ما تنشفش البشره. تماتيفي تري بيان لا بو. شهواله لا دوري تاعها جوغ
au bout de 2 heures ولا 3 heures اللي عندهم البشرة دهنية قادر يعاودوا يقعدوا يبريو. مي اصحاب البشرة الجافة جو فو لا كونساي. فوالا كان هذه بالنسبه لو بي او في. نروحوا نفوتوا لا ترويزيام بودغ اللي غادي نعرفكم بها اليوم، واللي هي من فارماسي، لا مارك فارماسي نورمالمون معروفه لا مارك فارماسي تاني. فوالا انا عندي في النيميرو 1 لايت. باكاجينغ تاعها كيما كتشوفوا جاي كيما هكا، على عكس تاع بي او في وتاع بورجوا هذه ما فيهاش ميغوار. كيما كتشوفوا راني بيان حافرتها، يعني فريمون انا لي بودر كون جو لي زاشيت ونكون مقتنعه بهم يعجبوني نكملهم جوسكو بو. فوالا هذه تاني جايه ما تنشفش فريمون البشره. الناس اللي عندهم بشره فريمون دهنيه ما ننصحش بها باسكو جايك شغل لايت ماشي ثقيله على البشره. لا كولور تاعها كاين نورمالمون كاين 3، كاين لايت ميديوم ودارك، كاين غير 3 تاع لي كولور. نتوما شوفوا نتوما والنوع تاع البشره تاعكم. سينو ما عندي ما نقول فيها اكسيلون برودوي. الا كان عندكم ان بودجي نورمالمون غاليه غير شويه على بي او في بصح مانيش عاقله اكزاكت على لو بري. الا كان عندكم ان بودجي موين ولا بودجي قليل وخاصكم اون بون بودغ اللي مليحه وما ديرلكمش هذاك لي في كيكي في البشره، ننصحكم بها ما غاديش تندموا عليها ان شاء الله. فوالا نروحو نفوتو لا بروشين بودغ واللي هي هذه المره من فلورمار. ها هي لا توجور فيها ان ميغوار الفوقه. الا انتبهتوا على عكس لي زوتر بودغ هذه راني شريتها شويه فونسي باسكو شريتها تو سامبلومون في الصيف. فوالا هذه لا بودغ لي اكسيلونت، صار لها كيما كاع لي زوتر بودغ اللي وريتهم لكم كاع يعجبوني. لي في تاعها شغل كي ديروها ديجا كي تلمسوها تحسبوا لا سوا فريمون اون ديري دو لا سوا كيما كتشوفوا. شوفوا في اليد هنايا تماتيفي البشره بلا ما تحسوا بلي راكم دايرين اون بودغ. الي اكسيلونت. السعر تاعها غالي شويه على الاخرين. على ليبوك شريتها 60 ولا 70 الف. نورمالمون دروك لي لا مارك فلورمار زيدت كاع لي برودوي تاعها ما على باليش علاه. مي كوتي كاليتي ما عندنا ما نقولوا فيها. الداخل هنايا في لو دوزيام الداخل فيها نورمالمون وانت هكا تنبع معاها كيما نقولوا هذيك لي بونش تاعها. مي انا ما نستعملهاش، نستعمل لو بانسو بوغ لابليكي. ننصحكم بها تاني بودغ مليحه بزاف والسعر تاعها في متناول الجميع وتلقوها فاسيلمون في لي كوزميتيك اوسي ولا عند لو ماغازان فلورمار. فوالا عندي في لو نيميرو W06 plutôt. Brach يفوكسي. On va essayer. Voilà. عندي في لو نيميرو W06 كيما قلت لكم هذه elle est un petit peu foncée باسكو توالمني في الصيف وانتوما شوفوا اللي توالمكم. مي سينو تقعد بودره مليحه بزاف وننصح بها. نفوتوا دروك للناس اللي البشره تاعهم شويه كيما نقولوا ميكست اغراس. هادو يولموا لي بو ميكست، يولموا اوسي لي بو غراس بصح خاصكم اشاك فوا هادو لي 3 اشاك فوا انتر 4 اور ولا تعاودوا تبودروا لو فيزاج تاعكم قادر تزيتو. مي الناس اللي عندهم بشره جافه و سي جوست فلازونتي ولا هكا الريزولطا يجي فريمون يشعل. غادي دروك نروح نوري لكم اون بودر اللي توالم بوكو بلوس الناس اللي عندهم بشره ميكست ولا غراس واللي هي من لا مارك فيتمي لا غام فيتمي تاع ميبلين. فوالا هذه تاني نورمالمون راها معروفه كي لو فون دو تان تاعها سموها ماتن بوليس باودر. فوالا زعما بلي ترد لا بومات ودرق لي بار. عندي في لو نيميرو 128 نيود. فوالا كيفاش تجي دايره اوسي ما فيهاش مرايا كيما راكم تشوفوا راني فريمون مكملتها زعما مي مازال زعما مازال ما ودعتش حتى نكملها كاع. هادي غادي كي تجيو تلمسوها كونطريرمون على تاع فلورمار تاع بيوفي تاع كي تلمسوها تحسوا بلي شغل تحسوا بلي تلمستوا حاجه ماشي حنينه مش عارفه كي ندير نفهمها لكم. كوتي الماتيتي تماتيفي تري تري بيان لابو. ما ننصحش بها في لو كونتور دو لوي، ما ننصحش بها تحت العين. الناس اللي عندهم بشره ميكست اغراس استعملوها في لي زون اللي موالفين يزيتوا لكم جينيرالمون لا زونتي اللي هي الجبهه لو مونطون والنيف. لو مونطون والنيف سينا لا كانت عندكم بشره جافه اوسي تقدروا تستعملوها مي ما تكثروش. دائما
نعاود نقولها لكم on va revoir لي بودغ كتبغوا تستعملوهم. حكموا لو بانسو تاع لا بودغ، نفضوك بهذه الطريقه واستعملوا برك كميه قليله في الوجه تاعكم. يا فريمون با بوزوان باش تروحوا تقعدوا تبنتروا وتطلوا في هذاك الفيزاج تاعكم، خاطش غادي الا كانت البشره تاعكم جافه غادي يقعدوا يبانوا لكم لي غيد، يبانوا لكم الخطوط. ولا كانت البشره تاعكم دهنيه غادي او فور يا ميزور في النهار يقعد الوجه تاعكم يزيت، وكل وجه تاعكم يزيت ويتخلط مع هذيك لا بودغ، الريزولتا فريمون يجي زعما سمحوا لي على الكلمه ديغولاس. دونك دو بريفيرونس ما تقعدوش تخبزوا في هذاك الوجه تاعكم، ديروا كونتيتي قليله. الا احتاجيتو في نص النهار ولا او بو دو 2 3 زور احتاجيتو تزيدوا اون بودغ، دوها معاكم في لو ساك ما كانش مشكل. ديروا شويه في لو فيزاج عند وين تزيتو وصاي، ماشي تقعدوا تكثروا ديال الديبي وتحصلوا من بعدك قادر ما يعجبكمش لو ريزولتا. من مور ما وريت لكم بور لو مومون 5 بودغ، غادي نروح نوري لكم لا بودغ اللي هي عندي لو نيميرو 1 ولا لو نيميرو 2 في النمبر كما نقولوا توب 1 ولا توب 2 في بارمي هاد لي بودغ هادي. وتجي عليها هذه اللي غادي نوريها لكم. علاش تجي من موراها؟ باسكو فيها ان بوتي ديفو. tout de suite on va voir la prochaine poudre. هاي لا فاموز بودغ اللي راني نهضر لكم عليها واللي هي من لا مارك ايسنس لا غام اول اباوت مات فيكسين كومباكت باودر. هذه لا بودغ اللي مانيفيك ترانسلوسيد، لا كولور تاعها ترانسبارونت، ما فيهاش لون على عكس هاد لي بودغ. نبغيها بزاف، تماتيفي تري بيان، ما تنشفش في البشره، نقدر نديرها ميم في لونتيسيرن. هذه فريمون بودغ كامله مكموله، ما عندنا ما نقولوا فيها. سي parmi لي تفوت هذوك لي بودغ الغاليين وكاع، زعما فريمون تستاهل. لو كان كاع يا ربي دير 200,000 تستاهل البري تاعها. بصح هي نورمالمون دير ميم با 100,000، مانيش عاقله اكزاكتومون على لو بري، ما راهش ماركي تاني هنا، راني قالعه تيكي كاس فاني قالعه التيكي دو بري. فوالا هذه توب شهوه لا فيها مشكل. والمشكل اللي قلت لكم عليه دوك نوريه لكم دروك. فوالا تتهرس بالخفه. هذه لا بودغ جايه تري ديليكات، رهيفه بزاف، زعما راها هكا مبلعه. لو كان غير نقيسها ولا نردخها هكا سون فيغ اتونسيون تتهرس ديريكتومون وتتفتت. وكي تتفتت ما تساعدكمش في الخدمه. كيما انا هذه باغ اكزومبل ما راهاش مساعدتني، راني نستعملها غير في لو فيزاج كيما راكم تشوفوا. مالوغوزمون هذه ماشي تفتت حتى كي بغات تكمل، ولا كيما هنا تشوفوا هذا غير تكمل تفتت. يا ربي كنت عاده ما قلتش بسم الله، غير كنت عاده كي حليتها دو زوتيليزاسيون ولا 3 تهرست لي. وكي تنشقم بيان سور تقعد هذاك الشق هذا يقعد يتسري كيما نقولوا يتوسع، اي بيان ايفيدامون تزيد تتهرس كاع. جو في اسيي دو فوار. لا ميم هذه ماهاش فيها البريم لتحتها. دونك كيما قلت لكم الديفو الوحيد تاع هاد لا بودغ مانيفايك كيما تقول لك كريستينا، الديفو تاعها سي كو تتهرس بالخفه، الي تري تري فراجيل. مي سينون كوتي تاع افيكاسيتي بري كاليتي ما عندي ما نقول فيها. سا ريست بارمي لي توب بودغ كومباكت. فوالا نروحو دروك لاخر بودره كومباكت، و جي بريفيري نخليها لكم مع التالي باسكو ما تلقوهاش مالوغوزمون عند كاع لي كوزميتيك. سي دو لا مارك كيكو مات فيوزيون. فوالا هذه نورمالمون وريت لكم هذه وهذه، وريت لكم لي ميم فيرسيون بودر ليبر في لا فيديو السابقه. توجور عندي في لو نيميرو 1 مات فيوزيون. نحل لكم تشوفوا باكاجينغ تاعها فريمون رائع تري كلاس. شوفوا لو باكاجينغ، فوالا لو باكاجينغ تاعها. اون فا هنا كاين لا مارك الماركه تاع الاخرى، وفوالا جاي هنا فيها مرايه، وهنا هاد لا اوبيت باش ديروا لو برودوي تاعكم. فوالا كيفاش دايره هذه مانيفيك. هاد لا بودر جو لام بوكو. لي في تاعها شباب اوسي، مي السعر تاعها شويه غالي بارابور لي زوطخ بودر. دونك الا كان عندكم ان بودجي شروها، سينون ما كانش زعما ما كما يقول لك زعما ما عندهاش داعي باش تشروها. الوغ كو قادرين تلقوا دو تري تري بون بودر كيما هادو اللي وريتهم لكم بدي بري فريمون ابوردابل. فوالا نورمالمون هادو هما كاع لي برودوي اللي غادي اللي وريتهم لكم واللي كنت ناويه نوريهم لكم. نعاود اوسي نقول لكم ما تنسوش بلي لابليكاسيون تاع لا بودر بلو بانسو تقعد احسن
لي زوتر مويان. دونك نتوما ديروا لا بودر تاعكم ما تكتروش. الا فو بريفيري لي بودر كومباكت روحوا شوفوا لي فيديو لا فيديو اللي تحت في صندوق الوصف. سينو استنوا ان شاء الله الفيديو القادم غادي نهضروا فيه على الفرق بين البودره الحره والبودره المضغوطه وكيفيه الاستعمال الصحيح لكل بودره. فوالا نتمنى ان شاء الله لا فيديو تكون نالت اعجابكم، ونتمنى الاقتراحات اللي مديتهم لكم يكونوا عجبوكم. الا موالفين تستعملوهم ولا ديجا سيتوهم قولوا لنا رايكم في التعليقات. كاين بنات اللي كيشوفوا الاراء تاع الفتيات الاخرين ولا يتشجعوا باش يسيو لو برودوي. دائما نعاود نقول لكم باللي لي برودوي اللي نوريهم لكم بناء على التجربه تاعي الشخصيه وبناء على الناس القراب ليا اللي سيوهم. الا كان نتوما ما خرجش عليكم ولا ما والمكمش، هذا شيء طبيعي وامر عادي، لانه البرودوي قادر اللي يعجبكم ما يعجبنيش، اللي يعجبني ما يعجبكمش والى اخره. دونك دائما شوفوا نتوما الاراء، شوفوا الناس، سقسوا، روحوا للحانوت سيو ودو غير اللي يعجبكم لي برودوي اللي راني نوريهم لكم. فوالا سيتي تو بور لا فيديو تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله تلقاكم بصحه وبعافيه. نتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديده مع موضوع اخر. في امان الله.